واحد من واقيات الشمس اللطيفة وسعره مناسب. هذا واقي الشمس من ليرين، وهاي لحظة تقييم. تعال نسولف. نبدي بالايجابيات. القوام اقرب للسائل، فسهل انك تتعامل وياه. يحتوي على ثلاث مركبات واقيات شمس كيميائية يوفرون حماية جيدة، لكن واحد من عندهم يتكسر بالشمس. يحتوي على مركب يعتبر بين الفيزيائي والكيميائي، ينطي حماية إضافية. يحتوي على أجيال جديدة من واقيات الشمس، هذا وهذا. الأبحاث تقول إنه هاي الواقيات شغالة، لكن هي مو مسموحة بأمريكا، وهاي علامة استفهام. يحتوي على مضادات أكسدة لمساعدة البشرة وحمايتها من التأكسد من أشعة الشمس. يحتوي على جليسرين للترطيب. النقاط النص ونص. ممكن استعماله مع المكياج أو قبل المكياج للبشرة المناسبة، مو مناسب لكل أنواع البشرة. يقدم حماية نوعا ما جيدة، لكن لازم يتجدد كل ساعتين. النقاط السلبية بهذا المنتج: الموقع الأصلي للمنتج ما كاتب المواد الفعالة، ما يحتوي على واقي فيزيائي، وهاي نقطة سلبية. وللأسف النقطة السلبية الأخيرة أنه ممكن يكون مغشوش بالعراق. التقييم النهائي لهذا الواقي 7 من 10. وتجهزوا للمسابقة، وإذا ردنا نعرف.